أهلا بكم مع الحوار الثالث والدرس الجديد من قبلنا، فهو يتعلق باللقاء بين طالبين حافظين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيسرني أن أتعرف على اسمك؟ بالطبع يا أخي، اسمي حافظ محمد فهيم، وأنت هل يسعك أن تعرفنا على اسمك؟ أخوك في الله محمد نعيم. عفوا، هل أنت حافظ؟ نعم، وعيت القرآن في صدري والحمد لله. وأنت؟ أنا كذلك حافظ والحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله. أين حفظت القرآن الكريم؟ حفظت في المدرسة. في أي مدرسة؟ في الجامعة الحسينية الواقعة في مدينة شنكاري. وأنت؟ أما أنا فقد حفظت في مدرسة الجامعة الإسلامية الواقعة في مدينة لاهور. كم سنة استغرقت في الحفظ؟ استغرقت حوالي 3 سنين والحمد لله. وأنت؟ أنا حفظت بسنة واحدة والحمد لله. ما شاء الله. هل راجعت حفظك؟ نعم، راجعت حفظي. كم استغرقت في المراجعة؟ أتممت المراجعة في 6 أشهر والحمد لله. وأنت؟ أنا فقد أتممت المراجعة بعد سنة كاملة. في أي سنة أكملت المراجعة؟ أكملت المراجعة في سنة 2003 للميلاد. وأنت؟ أما أنا فقد أنهيت المراجعة سنة 1999 للميلاد. إذا أنت قديم يا أخي. ترى هل سبقتك أن صليت بالناس تراويح؟ نعم، صليت بهم مرارا وما زلت أصلي بهم. وأنت؟ بارك الله في علمك وعملك. أما أنا فلم تتسن لي لأصلي بالناس ولو مرة. وفقك الله يا أخي للخير حيثما كان، ولك مثل ذلك. وإلى اللقاء في أمان الله.